ماذا أقول؟ ماذا أقول ولم يدع لي مادح في مدح أحمد فسحة أتقرب. نظموا قصائد في غرام محمد، وأنا الفقير بنار قلبي أكتب. أمحمد روحي فداك ومهجتي، كلي وقلبي في هواك معذب. كتبوا القصائد باليراع وإنني بمزيج دمعي والدماء سأكتب. من أين أبدأ؟ من أين أبدأ بالكلام ومهجتي تحتار في وصف الحبيب وتطرب. دعني أموت بحبه يا لائمي، فالموت عز يا عذول محبب. وأقول صب في غرام محمد، يا حبه في القلب يحلو يعذب. هذا حبيبي، هذا حبيبي في العوالم، للشرك يمحو للنفوس يهذب. الله يشهد يا حبيبي أننا بالقرب نحلم، بالتلاقي نرغب. ولثلة الأصحاب فخر واصل، هم بالحبيب محمد يتقرب. والله لا ننسى ليال قد مضت، ومحمد في القوم يعصى يضرب. قد فاز حقا يا حبيبي من سلك لله دربا لا يضل ويتعب. واغفر إلهي يا عظيم ذنوبنا، إنا سلكنا في المحبة مذهب. صلى عليك الله دوما دائما، ما لاح طير في السماء يغرد.